السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. نتمنى إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وتكونوا ملاح وبخير، ونتمنى إن شاء الله من الله تعالى يرفد علينا هذا البلاء وهذا المرض. في هذا الفيديو القصير غادي نهضر لكم على الأعشاب اللي تحميكم، ديروها كوقاية وتحميكم في الأيام الأولى تاع المرض ضد الفيروسات. هذه الأعشاب كاينة في دياركم وماشي غالية، وبالمناسبة نطلب من كل بائعين الأعشاب ما يغلوش الأعشاب على خوتنا وخواتاتنا. الأعشاب قادرة تشفيهم وقادرة يديروها كوقاية قبل المرض، وقادرة تشفيهم في الأيام الأولى تاع المرض. دونك ماذا بكم ما تخلوهاش عليهم وتخلوا المسكين يعالج روحه بهذه الأعشاب الطبيعية اللي خلقها ربي سبحانه وتعالى قبل ما تتعقد الحالة تاعه ويوصل للمستشفى وتولي الحالة سيئة لا يحمد عقبها. اللي يقدر يعاون في هذه الأزمة يعاون بأي حاجة، يتصدق بأي حاجة، واللي يقدر يضبط الأثمان تاوعه وما يطلعهاش على المسكين عنده أجر مع ربي. في هذا الفيديو راكم اتصلتوا بيا في الفيسبوك في اليوتيوب على الخاص وطلبتوني ندير لكم فيديو خفيفة على الأعشاب الطبيعية اللي تحميكم أولا كوقاية، وثانيا بإذن الله تشفيكم في الأيام الأولى قبل ما تتعقد الحالة. ننصحكم تديروا هاد الأعشاب، ما كاش بيت ما مرضش، وهذه راهي أزمة عالمية. والحمد لله هاد الأعشاب تجربت على شحال من واحد وجابت نتيجة بفضل الله تعالى. وبفضل هاد الأعشاب قدرنا نبعدوا على روحنا الحالة المعقدة متاع الأمراض. إذا عندكم أسئلة تقدروا تسقسوني، ما كاش مشكل. قدرة الله تعالى وبفضل الله تعالى راهي عندي تجربة في الأعشاب وراني درست عليها، ونقدر نعاونكم في سبيل الله ورحمة على الوالدين، يجعلها إن شاء الله بإذن الله صدقة جارية للوالدين، ربي يرحمهم ويرحم كل الموتى. نصيحة برك، تحترموا الكمية، تحترموا الوقت تاع العلاج. والناس اللي يشربوا الدواء نطلب منهم دائما يشوفوا لكان هاد العشبة تجي على الدواء تاعهم، ومن الأفضل يسقسوا الطبيب تاعهم. الوصفة الأولى اللي نعطيها لكم سهلة. الوصفة الأولى عندكم تدوا 4 حبات تاع قرنفل، تغسلوهم مليح، تقلعوا لهم الوردة صغيرة وتقيسوهم مع عود تاع قرفة في كاسرونة كبيرة، تخلوهم يطبخوا من 10 حتى 30 دقيقة. كي يطبخوا طفوا دو مغرف نتاع الزنجبيل، سكينجبير نسموه بالعامية سكينجبير، قيسوه في الكاسرونة وعصروا حبة ليم، زيدوا له مغرف نتاع عسل، غطوا الكاسرونة، خلوها تطلق واحد 10 دقائق حتى 20 دقيقة، وشربوا كاس حتى 4 كيسان في النهار. هاد الوصفة ديروها كوقاية أولا اللي فيه المرض ولا ما فيهش المرض، واللي مريض الأيام الأولى نتاع المرض قبل ما تتعقد الحالة. نصيحة، استعملوا لا بتيت كويير، المغرف الصغيرة. كاين المغرف الكبيرة كوييرة سوب، كاين كوييرة كافيه، المغرف تاع القهوة. هادي المغرف الصغيرة، هذا المغرف تاع القهوة الصغيرة. دونك هذه هي الوصفة الأولى. الوصفة الثانية عندكم الزعتر. الزعتر راه انتي بكتيريان، راه مليح للجهاز التنفسي، ينقيه وينقي لي بومون الرئتين. ديروه انفيزيون، ما تطبخوش الزعتر كل ورق، ما تطبخش، طبخوا الماء من 10 دقائق حتى 20 دقيقة. كي يطبخ قيسوا مغرف كبيرة تاع زعتر، غطوا وخلوها تتنقع واحد 20 دقيقة، صفوا وشربوا. هذا الزعتر تقدروا تشربوه 2 3 حتى 4 كيسان في النهار كوقاية وفي الأيام الأولى نتاع المرض. تقدروا تاني كي يبقى لكم شوية في الكاسرونة خلوه يطبخ باش يتبخر وينقي لكم الدار تاعكم،
ينقيها من الفيروسات. رفدوا الكاسرونه ودوروا في كاع لي شومبر كاع الديار باش تنقوا الهواء من الفيروسات. الوصفه الثالثه هي الرند. الرند عنده منافع كبيره للجهاز التنفسي. طبخوا توجور طبخوا الماء في كاسرونه، كي يطبخ مليح الماء فرغوه على الرند، الماء اللي يكون حامي بزاف، غطوه وخلوه يتنقع 10 دقائق حتى 20 دقيقه. عصروا فيه حبه تعليم وشربوا 3 كيسان 4 في النهار كوقايه وفي الايام الاولى نتاع المرض باش ايفيتوا على روحكم هذاك الحاله كي تتعقد وتولوا في مشاكل واحده اخرى. الرابعه عندكم القص الهندي. هذا القص الهندي راه من وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم، وفيه منافع كبيره للجهاز التنفسي. الناس اللي يكون عندها ضيق في التنفس يدوا شويه من تاع القص الهندي مطحون، اللي تكونوا نتوما طحنتوه تكونوا متاكدين من الاصل تاعه وما يكونش مخلط. ديروه في النيف تاعكم يقوي لكم الامكانيه تاع التنفس تاعكم، وديروه تاني في شويه ماء وشربوه تاني مليح للجهاز التنفسي. القص الهندي راه عنده منافع كبيره، وراني درت ديجا فيديو عليه فيما يخص الحساسيه والجهاز التنفسي. الا بغيتوا تروحوا تشوفوا لا فيديو اللي درتها على القص الهندي. نعاود لكم ديروه في النيف تاعكم، الراسي يكون دغوا ما يكونش مايل وتتنفسوه رايحين تشوفوا يعني الامكانيات التنفس تاعكم كيفاه تزيد تطلع. وشربوه، خلطوه مع الماء دافي وشربوه، نقعوه وديروه كوقايه وديروه تاني في الايام الاولى نتاع المرض. والوصفه الخامسه بخروا دياركم بالحرمل. الحرمل راه مليح، راه ينقي الديار من الفيروسات من كاع الميكروبات. بخروا كامل البيوت تاعكم. الطريقه تاني السادسه اللي ديروها، ديروا كاسرونه تاع ماء تحمى وزيدوا فيها شويه تاع الخل وخلوه يطبخ ودوروا به كاع في الديار تاعكم باش تحاربوا كاع الميكروبات والفيروسات اللي في البيوت تاعكم وتنقوا الهواء تاعكم. واخيرا الوصفه الاخيره هي ما تنسوش الكاليتوس، بالفرنسيه نسموه لوكاليبتوس. عنده منافع كبيره للجهاز التنفسي. ديروه تاني في محامي، انقعوه وشربوه وبخروا به تاني، راه عنده منفعه كبيره في محاربه الفيروسات. ننصحكم تستعملوا هذه الاعشاب للوقايه وتستعملوها في الايام الاولى نتاع المرض قبل ما تتعقد الحاله كما قلت لكم. وإلا كان شفتوا الحاله تاعكم ما تطورتش وما تحسنتش تتصلوا بالطبيب تاعكم. هذا الاعشاب راهي الحمد لله نفعتنا احنا هنايا في فرنسا. هذا ما استعملنا وحمينا روحنا غير بهذه الاعشاب وبقدره الله تعالى. وهذا الاعشاب اللي ربي رزقنا بها هي الاعشاب تاع ربي سبحانه. المهم نكونوا نعرفوا كي نستعملوها، والناس اللي يشربوا الدواء لازم يقروا ويشوفوا لا كانت تضرهم ولا ما تضرهمش. كي نعرفوا نستعملوها تقدر تنفعنا وما تضرناش. وننصحكم ما تكتروش من الاعشاب، اذا زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده. تنفعكم كي تحترموا الكميه وكي تحترموا الوقت تاع العلاج. هذه نعمه من عند ربي سبحانه وتعالى، نستعملوها باش نحمو روحنا، نستعملوها كوقايه، نستعملوها في الايام الاولى نتاع المرض. ورانا استعملناها في فرنسا من وينتا من اللي جاتنا هذه الامراض العالميه، والحمد لله بفضل الله ربي حفظنا واسترنا. نتمنى ان شاء الله تفكروا فيها وتحموا روحكم بها، وان شاء الله ربي يسترنا ويستر الجميع. نطلبوا من الله تعالى يرفد علينا هذا البلاء، ونتمنوا الرحمه للناس اللي ماتوا، ونتمنوا الشفاء لكل المرضى العالم، ونتمنوا ربي يحمينا ان شاء الله من هذا البلاء. ونتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديو مقبل باذن الله. ولا بغيتوا تشوفوا خصائص كل عشبه تقدروا تروحوا تشوفوا لي فيديو تاعي في لاشين يوتيوب بيان باري. وإلا عندكم اسئله راني هنا ونجاوب على كل الاسئله تاعكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.